السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. وياكم محمد من قناة ولد البصرة Game. شباب، اليوم جايب لكم شلون كندا او امريكا، بس انا نصحتكم كندا، بس ما يخالف، راح اسوي كندا. okay شباب، انا حابب اقول لكم شنو راح نلغي هاي لان ما وصل لا لايكات ولا مشاهدات. okay شباب، نروح على متجر ال Play. مثل ما نشوف حاليا هو على الساعة عربي، نكتب يطلع لكم اول واحد مجاني VPN، نزلونه، قبول. يجي راح يثبت. نعطيه فتح. نسوي نقلب الشاشة احسن. okay، يطلع لك شباب هنا بلدي تطبيقات جوا. من تنزل جوا، اول ما راح تفتح الموقع راح هيج تنزل جوا، راح يطلع لك Minecraft، Clash of Clans، المتصفح. راح يطلع لك هنا فوق بلدي التطبيقات اكثر، تدوس عليها، مثل تطلع لك هواي تطبيقات، تدوسون تلقى من ضمنها متجر ال Play، Google Play، تدوس عليه Google Play. منا راح يبدأ شباب. شباب، إذا تريدون السوق Play أمريكي راح تدوسون على الولايات المتحدة، تريدون السوق Play كندا أو كيفكم انتو. هنا عندكم هواي تريدون تسوون سوق Play أمريكي، أنا انتم إذا تريدون تسوون أمريكي تدوسون على الولايات المتحدة، بس أنا أريد أسوي كندي. لديك إضافة موافق. okay شباب، تطلع تروحون على الضبط، بعد ما سويت السوق ال Play تروحون على الضبط، تطبيقات، مدير التطبيقات، تروحون على سوق ال Play، تنطونه مسح بيانات، مسح. دوس قبول. okay، مثل ما تشوفون شباب، صار عندكم سوق Play، تتحمل اي تطبيقات، حتى لو تطبيق Clash of Clans مثلا، Clash of Clans. مثل ما تشوفون شباب، بعطيكم اول وحدة عادي تحملها مجانية من سوق Play، Clash Royale هم تطلع لك مثلا بومبي، بوم بوم بوم، لا مو هاي، بوم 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 بيتش، عادي يطلع لكم المزرعة السعيدة، Hay Day، Hay Day. الألعاب ما تقدر تحملها على سوق Play العربي إلا أمريكي أو كندي. تطلع لكم عادي. مثلا شباب، عندكم لعبة ماينكرافت، عندكم لعبة ماينكرافت اللي انا حملتها شباب، حملت على السوق بلاي امريكي، وان شاء الله راح ابدا اسوي لكم عليها شباب هاي السلسلة. هي طبعا اللعبة جدا عاجبتني كلش، يعني بيها كل الاحتياجات، تقدر تبني بيها. okay شباب، شرح بسيط. طبعا راح اخليكم اول شي شباب، راح اخليكم الرابط مالتها هاي اللعبة بالوصف، لان راح ابدا اسوي لكم عليها سلسلة اختراعات ماينكرافت. okay شباب، لهنا راح ننهي الحلقة مالتنا ان شاء الله. طبعا هنا بين سكة الموت ولا مو من. منا انزل انزل انزل. ويا شباب، هنا راح ننهي الحلقة مالتنا. اتمنى المقطع ينال رضاكم. لا لا، هاي شنو؟ جت لنا واحدة ثانية. okay، ننزل منها عادي. اطلع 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 اطلع. طبعا اللعبة هي هاي جدا حلوة، وننصحكم بها تحملون. ويني شو طارت؟ okay، سوينا واحدة ثانية. okay، نركب بيها. يلا يلا، امشي امشي امشي. okay، نزلت منها تولي. شباب، اللي هنا راح ننهي الحلقة. اتمنى اذا المقطع هنا رضاكم، لا تنسون like والاشتراك بالقناة بالضغط على ال subscribe. هنا طبعا بني الجامع، واهم شي شباب تشتركون بالقناة كنتم ما مشتركين، ونشوفكم في حلقات اخرى، ومع السلامة.